اذا متابعينا الكرام، واحد الفضيحه، واحد الشوهه، واحد التبهديله اخرى غادي تشوفوها الان امامكم على الشاشه لقناه الهداف الجزائريه. طاحوا في واحد الفضيحة كارثيه، في واحد التبهديله كارثيه. وبطبيعة الحال حنا دايرين عليهم شو سميتو، الميكروسكوب، دايرين عليهم المجهر، اي حاجه داروها الا وكنلتقطوها. ما علينا، الفضيحة اللي غادي تشوفوا الان امامكم على الشاشة متابعينا الكرام، هو كان واحد البث الحي في قناة الهداف، ونقلوا الصورة ديال المراسل ديالهم، وهذا النقل ديال الصورة كان بالخطا، يعني غلطوا. شوفي ربي سبحانه وتعالى كيفاش غادي يفضحهم، شوفي ربي سبحانه وتعالى كيفاش غادي يفضحهم. فنقلوا الصورة بالخطا والصوت بدا كيتسمع، الصوت بدا كيتسمع ديال هذاك المراسل ديال الهداف وهاد البصبعيين اللي مجمعين حداه. ها سمعوا، سمعوا الفيديو وغادي نشرح لكم. سمعوا، سمعوا الفيديو مزيان وغادي نشرح لكم. راه هاد الصورة تم نقلوها بالخطا، ما كانش خصها تدوز في المباشر. سمعوا. يا صح. ما كاينش. اسماعيل. اسماعيل. روح اسماعيل روح. demander السلطات لا لا، demander la CAF. هذا ما كان. climatiseur قولوا من طاكسي. نهضروا على الماتش. ما صدقوش، خلوه يهضر. ايوا يهضر. اذا كيف ما سمعتوا هنا متابعينا الكرام، كيف ما سمعتوا هنا، بلاتي باش نعاود لكم دابا. هنا شوفوا، غادي تشوفوا المراسل كيعطي التعليمات لهذوك الناس زعما اللي هما الجمهور، شنو يقولوا امام الكاميرا. وهاد اللقطة هذه تشدات في البث الحي، هما ما فراسهمش، ربي سبحانه وتعالى فضحهم. هانتوما. يا صح. ما كاينش. ما كاش تيكيات، قولوا لهم ما كاش تيكيات، قول لهم ما كاش تيكيات، الكاف ما وفرش لينا التيكيات. هذا تقول يفوت. اسماعيل. demande la روح اسماعيل روح. demander السلطات لا لا. قال له سو هذا، قال ليه ن demander يو من السلطات العليا تاع بلادنا. المراسل قال ليه لا لا لا، عندك تهضر على السلطات العليا في بلادنا. سمعوا سمعوا. لا لا. سمعوا سمعوا. demander السلطات لا لا، demander la CAF. هذا ما كان. قال ليه واش ن demander يو من السلطات العليا تاع بلادنا؟ قال ليه لا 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 لا، demander la CAF، la CAF، هضر على la CAF، ما كاش تيكيات، هضر على la CAF، ما تهضرش على السلطات العليا تاع بلادنا. شو التعليمات اللي كتعطى اليوم ولا ما شفتوش؟ وربي سبحانه وتعالى فضحهم.